السلام عليكم، اهلا بيكم في الجزء الثاني. عشان تفهم الجزء اللي احنا شغالين فيه ده لازم تتابع الجزء الاول اللي هو كان الرسم. هسيب لك الرابط فوق في علامة الاي وهسيبه لك تحت في صندوق الوصف. يلا بينا نبدأ. هنبدأ دلوقتي في مرحلة تركيب الزاوية. طبعا احنا شغالين على سقف فلات، السقف من فوق مليان اوميج فهنثبت في الاوميج عادي. طبعا الزاويه بتاعتنا هتركب على الدورانين الاتنين اللي في النص. هتجيب الزاويه بتاعتك وبتبدا تقطعها تقطيع صغير كل 2 سم ونص او كل 3 سم بالكتير قوي، وبتبدا تثبتها. هنبدأ دلوقتي نركب شرايح الجبس الداخلية بتاعت بيت الليد. الشريحة دي المقاس بتاعها هيكون 10 سم. ليه؟ لأن احنا شغالين على فلات، الفلات بالفعل موزون فمش هنقطع زيادة. هنبدأ نركب الزاوية اللي تحت شريحة الجبس. هنبدأ نمعجن شرايح الجبس الداخلية بتاعت بيت الليد. خلصنا معجون، هنبدأ نقفل فلات. يا ريت يا جماعة ما تنسوش تشتركوا في القناة بتاعت محمد، هسيبها لكم تحت في صندوق الوصف. قفلنا فلات، هنرجع نرسم الرسمة تاني من اول وجديد. اول حاجة هنعملها هنقسم السقف بتاعنا نصين عن طريق خطين اتنين، خط طول وخط عرض. هنبدأ نفتح برجل على 90 سنتي ونرسم دايرة. الدايرة دي هتكون متر 80 في متر 80. هنبدأ دلوقتي نقسم الدايرة على 5 أجزاء. إزاي أقسم الدايرة على 5 أجزاء؟ طبعا إحنا بنرسم الرسمة تاني فهنختار نفس الخيط اللي إحنا اخترناه في البداية. هتقيس الخيط ده وهتقسمه نصين.
وتجيب المتر بتاعك وتبدأ تقيس من النقطة اللي انت حددتها لحد تقاطع الدايرة مع خيط النص. بتقيس المقاس ده بالظبط، بتشوفه كام زي كده. ايا كان المقاس اللي طلع معاك ده بتبدأ تقيسه من اول النقطة دي على خيط العرض وتعمل علامة، وبتبدأ تفتح برجل جديد من اول النقطة اللي انت حددتها دي لحد تقاطع الدايرة مع خيط النص اللي هي النقطة دي. بتفتح برجل على قد المسافة دي، ونبدأ في تقسيم الدايرة. هنرتكز بالبرجل بتاعنا عند نفس النقطة اللي ارتكزنا عليها في البداية. طبعا تقدر ترجع للجزء الاول ترتكز عليها، هتكون النقطة دي هي رقم 1. تعمل تقاطع في الدايرة زي كده. كده النقطة رقم 2. هرتكز على النقطة رقم 2 واعمل النقطة رقم 3. هرتكز على النقطة رقم 3 وأعمل النقطة رقم 4. هرتكز على النقطة رقم 4 وأعمل النقطة رقم 5. عشان تتأكد إن البرجل بتاعك مظبوط هترتكز بالبرجل على النقطة رقم 5 وتحاول تعمل تقاطع مع النقطة رقم 1. لو التقاطع جه في النقطة رقم 1 مظبوط يبقى كده البرجل بتاعك صح مظبوط زي كده. لو العلام بتاعك او التقاطع بتاعك ما جاش في النقطه رقم 1، جه مترحل يمين او شمال، يبقى كده البرجل بتاعك مش مظبوط بسبب ان قسمه السقف على شكل زائد مش مظبوطه، يعني في شطر. طبعا كل اللي احنا محتاجينه دلوقتي هو خيط واحد بس بتاع النقطه رقم 1، وهو بالفعل متصل بمنطقه السنتر. هو ده بس اللي هنسيبه، والثلاث خطوط التانيين مش محتاجينهم، ممكن نمسحهم عادي. ونجيب خيط العلام ونوصل الاربع تقاطعات التانيين بمنطقه السنتر، ونبدا نقسم الخمس خطوط نصين. تقيس كل خيط منهم وتقسمه نصين وتعمل علامه. عملنا الخمس تقاطعات، هنبدا نفتح برجل. البرجل ده هيكون من اول نقطه التقاطع اللي احنا حددناها لحد منطقه السنتر. هنفتح برجل على قد المسافه دي، ونبدا نرتكز بالبرجل على نفس الخمس خطوط، ونبدا نرسم دوران زي كده. بترسم الدوران لحد نص المنطقة الفاضية دي وتقف عشان ما يبقاش فيه نقط تقاطعات كتير، وبتنقل من النقطة دي للنقطة اللي بعدها وبتلف ترسم دوران. بترسم الدوران لحد ما يتقاطع مع الدوران اللي قبله وتقف وتنقل على النقطة اللي بعدها. طبعا زي ما قلنا في الجزء الاول ان اي دوران بيكون ليه جانبين، تمام؟ جانب يمين وجانب شمال. كده احنا رسمنا الدوران الاول. هنبدا نرسم الحد الثاني للدوران. هنيجي للنقطه الاولى اللي هو خيط النص اللي احنا اشتغلنا عليه. هنقيس من منطقه السنتر 17 سم للخارج ونعمل علامه، ونبدأ نفتح برجل جديد من أول نقطة التقاطع اللي عملناها في الخمس خطوط لحد منطقة 17 سم عشان نرسم الجانب الثاني للدوران زي كده. بترسم الدوران لحد ما يتقاطع مع الدوران اللي قبله وتقف، تنقل على المنطقة اللي بعدها. ونبدأ في مرحلة التقطيع. هنبدأ نركب الزاوية الخارجية بتاعت وش بيت الليد. هنبدأ نركب شريحة الجبس الخارجية بتاعت وش بيت الليد. الشريحة دي المقاس بتاعها هيكون 5 سم.
هنعمل دايره في منطقه النص، الدايره دي هتنور ليد من الخارج، الدايره دي مقاسها هيكون 50 في 50. هتخش للداخل قيمه بيت الليد المناسبه ليك 5 7 10 براحتك. ونبدأ في مرحلة المعجون.